بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أنا كنت فاكرة إن أكبر تحدي في الحج هو إني أتعلم المناسك وأحفظ الأدعية وأحضر احتياجاتي الأساسية، لكن بعد كده اكتشفت إن في تحديات أكبر من كده بكتير. أول ما ربنا من عليا وعرفت إن هو ربنا كتب لي رحلة الحج، بدأت أذاكر كل يوم، أسمع فيديوهات وأسجل الأدعية وأكتبها. وبالمناسبة دي من الحاجات المهمة جدا وركن أساسي عشان الحج يكون صح، وده هيخليني ساعدت نفسي وساعدت الناس اللي ممكن تكون رايحة وما كانتش عارفة قوي ايه المفروض يتعمل. لكن تكتشف هناك إن أنت عامل زي اللي امتحن، زي اللي ذاكر نظري طول الوقت بيذاكر نظري وفجأة لقى الامتحان عملي. بشر كتير مختلف الثقافات، حاجات بتحصل كتيرة برّه تنظيمك وتخيلك، وتكتشف إن الوقت بيتسرق منك وبيعدي من غير ما تاخد بالك هو كان المفروض أعمل إيه في ده، لإنك أنت رايح ومركز أوي. المشكلة إن إحنا بنركز أوي إزاي نعمل الحاجة صح، وبننسى ومحدش بيعلمنا إزاي نطلع من الحج بشخص صح، نسخة صح. هناك هتلاقي إن ربنا بيختبرك طول الوقت، وده الطبيعي. عبادة زي أي عبادة أجرنا بيبقى مختلف حسب عمايلنا المناسك، لأ، حسب قلوبنا. إحنا ممكن زي الصلاة، ممكن تلاقي 2 ورا الإمام رجليهم في رجل بعض، وواحد يا دوبك أجره إنه أسقط الفريضة، واحد تاني أجره في السما. هو نفس الحكاية، وإحنا أكيد مش رايحين رحلة العمر عشان نسقط الفريضة، رحلة عمر. فإحنا عاوزين أكتر من كده بكتير، إحنا نتمنى أكتر من كده بكتير. وده هدف الدورة، إن إحنا مش نتعلم بس المناسك والدعوات، لأ، إحنا نهيئ القلب إن إحنا نكون أفضل نسخة وإحنا رايحين. عارف اللي بيظبط نفسه قبل ما يروح أهم حاجة؟ رحلة عمر، دعوة جايالك من رب العالمين إنك تكون ضيف من ضيوفه، دعوة ما اتكتبتش للكل، وإن أنت من الناس اللي تم اختيارها كده. فإزاي نفوت رحلة زي دي ما نطلعش منها بأفضل نسخة لينا؟ إحنا لازم نهيئ القلب لاستقبال أنوار وبركاته ونفحاته في الرحلة. أيوة، تركيزنا على المناسك حاجة مهمة جدا، تركيزنا على إن إحنا نتولد من جديد ده الأهم. عاوزين نحس فعلا بالميلاد الجديد، إن إحنا رجعنا صفحة بيضة، بإننا نسخة تانية جميلة. في عبادات بتتعمل كل يوم عشان ربنا عارف إن إحنا محتاجينها كل يوم. في عبادات بتتعمل السنة مرة زي صيام رمضان عشان إحنا محتاجينها مرة. في عبادة مرة واحدة في العمر تظبط العمر كله. أكيد إحنا مش عاوزين نفوت رحلة العمر، ربنا يمن علينا بيها مرات ومرات، بس إحنا بنعتبرها رحلة عمر مرة واحدة، فأكيد عاوزينها بلا ندم. مش عاوزين نرجع نقول يا ريتني حد قال لي أو نبهني بده. فأتمنى من ربنا إن الدورة دي تحاول ترجعك للصورة، تحاول تخليك مستعد لأجمل رحلة في العمر.